اللي بتعمل الحساسيه وتخليه تنفجر. شايف الجيش الجحفل ده، الجحافل دي، الجحافل دي كل صورة شاشات مع الجحافل دي موجوده عندنا، موجوده في البيوت اللي ما تشوفش الشمس. يقول لك اصل هو ما يفتحش الشباك خايف احسن الجيران يشوفوه، اصل خايف احسن ايه الحشرات اللي دي حشره الفراش. حشره الفراش ملايين قاعده فين؟ قاعده في الناس اللي ما بتفتحش الشباك، اللي خايفه تنصب المرتبه والسرير. كان زمان الصبح تعرف النهار طلع من التنفيض يخبطوا المرتبه ويخبطوا السجاده على البلكونه وعلى السلالم. دلوقتي ما حدش بيعمل خالص والشباك مقفول وخايفين على التكييف، واصبحت الغرف كلها مقفوله. الغرف المقفله اللي ما بتشوفش الشمس سيدتنا هنا بيبقى فيها الحاجات دي، ما بنشوفهاش بعينينا، دي حشره ميكروسكوبيه ما بنشوفهاش بعينينا ابدا. وهتلاقي في المرتبه 20 مليون زي دي. ده مش هتعمل لي حاجه، ولكن هيجي لي واحد عنده حساسيه هينام على السرير ده على طول، مش هينام طول الليل، وهيجي له ازمه هيروح المستشفى، يقعد يهرش مناخيره، يقعد يعطس، عينه تحمر، جلد يجي له حساسيه او يجي له ازمه في صدره. عشان ده بنتيجه غابات الاسمنت. غابات الاسمنت اصبحنا كلنا اتحرمنا من الشمس. في بيوت من يوم ما اتبنت ما شافتش الشمس، معموله بطريقه غريبه والمناور والكلام ده، او ان هو بيقفلوا وخايفين حد يفتح الشباك وخايفين من الهواء والتراب، فبيتعرضوا للحشرات دي للاسف.